ورحمة الله وبركاته. حبايب قلبي، رجعنا لكم بفيديو جديد، كيف احمي حسابي من التهكير او شخص متصل علي واريد اطلعه وما يطلع ويلعب بحسابي وانا ما ادري وهيجي شي. اول شي تجي تدخل على ملف الشخصي، هذا الملف الشخصي، بعدين تجي على فوق ثلاث نقاط لفوق، okay، بعدين تضغط على ثلاث نقاط لفوق. بعد ما اجيت على ثلاث نقاط لفوق تجي تدخل على شيء اسمه اعدادات الخصوصية. اعدادات الخصوصية تدخل عليه، تجي هنا تدخل على شيء اسمه الامان. هذا الامان، هذا اي شخص متصل عليك راح يطلع لك هنا. شوفوا، تدخل على شيء اسمه تنبيهات الامان. تنبيهات الامان اذا تريد الحساب مالتك، يعني واحد متصل عليك وما يريد يطلع، اذا طلع لك تم هنا صح وتم معناته حلو. هذا اول شيء عندك. ثاني شيء، شوف انتبه، ثاني شيء هذا الاجهزه، هاي الاجهزه اللي متصله عليك يعني موجوده، تقدر تتصرف بحسابك وانت ما عندك علم. شو تسوي؟ شوف شو تسوي حبايب، تدخل على التأمين الحساب حتى تتأمن حسابك، او شخص سحب لك ارباح وبعدين بقى متصل عليك وهاي، فانت للامان الك وللاحسن الك حتى شنو؟ حتى تتأمن ان هذا الحساب طلع من الحساب، اقول طلع من ايه الحساب مالتك. طبعا شوية تدرون الشبكة قوية بالعراق. هسه انتظر شوية بس خليه يفتح عندنا، راح يبين شكو جهاز متصل علي راح يبين، بس الشبكة يا معودين صدق كذب. شنو هاي الشبكة؟ والله ما ادري شنو، يعني كل ما نصور الشبكة ضعيفة، كل ما نصور الشبكة ضعيفة. حباب قلبي لحد ما يفتح الفيديو، عفوا لحد ما يفتح الحساب، شو تسوون؟ سوونا like وتعليق، اكتب بالتعليق استمر على مود استمر وياكم. تمام، هسه فتح عندنا الشبكة، طبعا كلش قوية بالعراق. ها هسه عندنا هذا اي هونر 10 ما ادري اي ما ادري، المهم هذا الجهاز متصل عليه وهذا الجهاز نفسه متصل عليه. يطلع لك هنا اجهزة كومة، اسم الاجهزة كلهن. تمام، شلون تأمن حسابك؟ تدخل هنا على هذا المسح، تعطيه ازالة، okay، اذا هو ازالة قبل ينزال، واذا مو خلينا نجرب. وقفوا، اي هسه ازالة، خليني اسوي قدام عينكم باع ازالة. اكو لا اكو يجيك كود 4 ارقام او 6 ارقام، هذا الكود يسوي ازالة. تمام، او يجي على البريد. تمام، فانتبهوا. يلا حبايب هسه شو تسوون؟ لا تنسون like واشتراك بالقناة. هاي هسه انت امنت حسابك، راح ترجع تتأكد ان جهازك تأمن لو لا. نفس المحاولات الاجهزة، راح تشوف شي شكو جهاز متصل عليك تلقاه فقط بس جهازك، هيات جهازك يصير فوق والاجهزة المتصلة عليك يصير هنا. فحبايب قلبي لا تنسون ال like والاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس حتى يوصلكم كل شي ما هو جديد. تحياتي للجميع.